لو هكتب في وصفك برضو وصفك غير كتابتي لسه ياما. حبي ليكي ما يتوصفش لا بالكلام ولا بالعلامة، ولو قلت حبك كان صلاة الجمعة فشعري كله يدوب وقت الإقامة. يا كلمة جميلة، يا كلمة جميلة، كلمة حق يوم الحق هتنادى بيها يوم القيامة. ومهما قلت في وصفك فوصفك دايما قصاد وصفي كان زيادة. هي أمي فداها عمري، فداها دمي، فداها نفسي ومش زيادة. حتى لو زاد في المزاد فأنا برضو شاري. فاكر كلامك ليا والتشجيع، واقف قصاد الفشل كأني حصن منيع. وديني دلوقتي بكتب كلامي وبختمه بتوقيع. كلامي اللي لولاكي ما كنتش بكتبه، كلام زي اللي دلوقتي انا بكتبه. ولو مش ليكي فليه هكتبه، ولو لغيرك يصير كلامي مريع. كلامي اللي بكتبهولك ملوش اسعار ومش للبيع، ومش اشعار، ده حلم قديم من ايام ما كنت رضيع. وكان الجو يومها ربيع. فاكر فرحتك يومها ودايما بأي حاجة بعملها قبل الجميع. وفاكر أيام كتير بعديه، وفاكر كتير مواضيع، وفاكر أيام كتير بعديه، وفاكر كتير مواضيع. مثلا فاكر في يوم مليان غيوم، راجع حزين والحزن كان على كتفي ياما. تسألني مالك حتى لو كان يوم هطين، يضيع الحزن مني بالسؤال وبالابتسامة. وحكيت كتير وقليل وغلطت 100 مرة، لا شفت منها زهق ولا شفت منها نظرة مرة. دايما مفيش غير النصيحة ساعة الملامة، والنصح منها لو بزعيق على قلبي طيب. هي أمي محدش أقرب ليا منها، لا من بعيد ولا من قريب. لما جيت أكتب عن أمي وقف القلم مهزوز. إزاي هيوصف حد ما يتوصفش؟ لا يجوز. فقال كلام على الورق يدوب كده بالحروف وبالرموز. فقالك يا أول اسم نطق لساني بالفطرة، يا أصل الخير في دنيايا وأصل الأسرة، يا نور طالع على قلبي بدون كوالين، يا شايل الأساس كله أو بدون السين. هي أمي أمي مش محتاجة حاجة، لا الكتابة ولا الهدية ولا شيء ثمين. أصل الهدية مهما غليت قصاد أمي فمش الهدية. الهدية هي أمي والدعاء اللي بعد صلاتها وبعد أمين. وتيجي إيه بس الهدية اللي توفي حق شيلك من وإنت جنين. كفاية بس إنك في عينها رغم عنها غيرك، وإنها دايما كده مهما غبت في انتظارك. لو جيت ورحت ترجع لها، هي دارك، وفي وقت زحمة الحياة دايما جوارك. هي أمي هفضل أدعي ربنا يحفظها ليا، في الصلاة وفي الدعاء وفي كل تسبيحة لإيديا. هفضل أدعي ربنا يحفظها ليا.